اذا حبيباتي، على بركه الله غادي نبداو في تحضير الصابلي. الطريقه اللي انا غادي نعطيكم هي طريقه سهله جدا. عندي فيه فقط اصفر بيضتان، كاس سكر كلاصي مع مرش و 125 غرام زبده. استعملوا كما قلت لكم الزبدات اللينه من الافضل، ثم كنجمع بفورس. اللي اهم عندنا في الصابلي هو خاصنا نحترموا المراحل. اذا اول شيء كنبدا بالزبده، وضروري خاصني نخدمها مع السكر كلاصي بضع ثواني حتى تولي حاصله على واحد الكريمه اللي هي بيضاء. يعني ما نزربش، من اجوتيش مكونات كامله، ما نضيفش الاصفر البيض لهاد المكونات حتى تخدم مزيان، تتخدم مع بعضها مزيان. اذا كنبدا الكريمه ديالي خاصها قلنا تكون بيضاء، يدوب السكر كلاصي مع الزبده مزيان عاد باش ندوز للمرحله الثانيه. النصائح اللي غادي نعطيكم في التعامل مع الصابلي، وان بزاف منا كاين عنده مشكل في الطهي ديال الصابلي. نبدا اولا بالتوراق. هاد الصابلي انا الا بغيت نورقو فضروري خاصني نعتمد على طريقه التوراق اللي هي تكون علميه، بحيث انني كنورق بهدف التمديد، ماشي هو الضغط على المدلك. هي القاعده العلميه عندنا في التوراق، يعني خاصني نمشي على الطول والعرض بشكل متساوي. هذا من جهه. من جهه اخرى السمك ديالي على حسب النوع ديال الصابلي، كاين نوع اللي كيكون رقيق، كاين نوع اللي كيكون متوسط غليظ. لا، بالنسبه لطريقه الرشم ما كنديش نجيب في المدلك كنضغط عليه من الاعلى باش ما كديفورماش ليا الرشمه ديال الصابلي ديالي. بالنسبه للتعامل معاه في الفرن 180 درجه كناخدو. بالنسبه للطهي عمرني انا ما تنسخن الفرن. طريقه علميه هي ان ما يمكنش لك غادي تعطي واحد المكون اللي هو كان بارد، يعني في واحد المحيط اللي هو بارد، وغادي تدخلوا لواحد المحيط اللي هو فرن ساخن. اذا كيتصدم بهذا المعنى كنشرحه لكم، وكانه كائن حي كتصدم هذيك الحلوه ديالي، اما كتطفص واما كتفيض، وحده في الجوج. اذا هنايا التوازن الحراري غير موجود. باش يوقع داك التوازن الحراري الفران ديالي كيكون بارد، ما حدو هو تيسخن، ما حد الحلوه ديالي انايا تتاخد تتستانس بالحراره، وكتبدا كتاخد الاعتدال ديالها ديال الطهي. مجرد ان الفران تيسخن تتعطي ريحه، غير الريحه ديال السخونيه ديالو كنشم شويه الريحه ديال الحلوه، كنعرف بانه راه صابلي وجد عندي وطاب. اذا غنبقى نستمر على نفس المنوال حتى نجمع العجينه ديالي. انا دابا من بعد ما ضفت الدقيق ديالي الكافي باش كنعرفوا انه كافي، لاحظوا يعني ما بقاتش عندي الزبده غالبه على الدقيق. في هذا الحد كنجمع الاناء ديالي مزيان، كنجمع الصابلي ديالي. من بعد ما ضفت الكميه الكافيه ديالي ديال الدقيق
السؤال باش كنعرفها واش كمية كافية أو لا، هو التماسك ديال الصابلي ديالي. إذا كمية ديال الدقيق تفوق كمية الزبدة، لاحظوا. إذا الصابلي ديالي دابا هو موجود. كيعطي كونتيتي لا بأس بها، اللي غادي نقدر يعني نخدمو يتورق في التوراق ديالو، هو اللي كيساعدني على ان الكميه كتكون مضاعفه. اذا غنوضعو في بلاستيك غذائي لمده 10 دقائق ثم نبدا نشتغل. اذا حبيباتي، من بعد ما دخلت الصابلي ديالي الثلاجه داخل بلاستيك غذائي 10 دقائق باش يرتاح وسهل عليا التوريق ديالو، هي هذه العجينه ديالي اللي هي كتكون من عقده كاوكاو مقشر وعقده ديال التمر مسمى. والطريقه ديال الاعداد ديالها غتشوفوها في الفيديو السابق اللي استعملنا فيه بلاطو ديال التمر جديد ديال 2020 حصرا شي زد ار. خدمنا به دي صابلي بالشوكولا سيليكونيين، وهذا الشيء اللي بقى ليا ما غاديش يضيع، غادي نخدمه مع صابلي وغادي يخرج ليا ما شاء الله من اشكال. اذا حبيباتي، من بعد ما دهنت المولات ديالي بالزبده ورشيتهم بالدقيق، خديت العجينه ديالي ديال التمر كورتها بهذا الحجم، وخديت صابلي ديالي وكورته بهذا الحجم. اذا اول حاجه كناخذ كره ديالي من العجينه ديال الصابلي، كنوضعها بهذا الشكل وكنبدا كنضغط باش كتاخذ لا فورم ديال الورده ديال السيليكون، هذا الحديدي ديال الورده. كنضغط بحال هكا، داكشي علاش كندهنو بالزبده مزيان وكنرشو بالدقيق باش ما تلصقش لينا. اذا دابا غنحاول، لاحظتوا، اذا غنحاول نضغط بالاصبع ديالي على الوسط، نعاود نضغط بالاصبع ديالي على الوسط. اذا هنا غادي نوضع الكره ديالي ديال التمر، كنثبتها باليد ديالي شويه، غنوصلهم كلهم بنفس الطريقه. اذا حبيباتي، من بعد ما كملنا وضع لي صابلي ديالنا على المولات ديالنا ووضعنا التمر الوسط ديالو، دابا غادي نزين بحبات ديال النغق. اذا كل حبه كنوضعها ولكن كنغرسها في الوسط. الا لاحظتوا دابا انا ما محتاجيش حتى شي حاجه باش غادي نلصق. مني كنوضع التمر كنضغط شويه، مني كنوضع حبه ديال النغق للتزيين حتى هي كنورق عليها شويه، وبهذه الطريقه ما كنحتاجش نهائيا باش نلصق. اذا غادي نوضعهم كلهم على نفس الشاكله حبيباتي. اذا دابا غنمروا للشكل الثاني، غادي نخدموا بالمنقاش، ما غاديش نورقوا بهذا الشكل. غادي ناخذ كره بطريقه عشوائيه، يعني الحجم ديالها يكون متوسط من صافي. اذا كناخذ صافي ديالي هو هذا، لاحظتوا كندير الدائره ديالي بهذا الشكل. كناخذ الكره ديالي تقريبا من هذا الحجم من عجينه ديال التمر. لاحظوا انني غادي نحاول نغطي العجينه ديالي كلها بهذا الشكل على التمر، يعني نقلبها على التمر كتعطيني واحد الشكل ديال بحال هكا. كنبدا كنسطح به باليد ديالي، كنكورو مزيان، من بعد كنسطحو بهذا الشكل. ودابا غادي ناخذ الدقيق. اذا كنوضع المنقاش ديالي في الدقيق. لاحظوا المنقاش كنشدو بطريقه عموديه بين جوج ديال الاصابع، وكنبدا كنورق بشكل متموج. اذا غنواصل العمليه ديالي. بالنسبه للنقش ضروري خاصني نضغط على العجينه ديالي مزيان باش من بعد ما غندخلها للفران ويضربها ليا الصهد ما تطلعش ليا. اذا غتعطيني هذا الشكل. شوفوا غادي نجي هنا غندير الاصبع ديالي وغادي نزينها بالبيستولي. غناخذ صابلي غادي نورقو دابا قدامكم وغادي نرشمو بالبيستولي، وغنوضع الدائره ديالي ولا الورده ديالي ديال البيستولي في الوسط. اذا وضعت الصابلي ديالي داخل بلاستيك غذائي، غادي نوضعها الوسط باش غادي تسهل عليا عمليه ديال التوراق. اذا
نحاول انا صافي اذا غادي نجي دابا غادي ناخذ البيستولي ديالي. خاصني نفندو في الدقيق نسوسو. كنجي كنضغط هنا اسفل، كنهز الورده ديالي ومن بعد تنوضعها في الوسط بهذا الشكل. لاحظتوا؟ ونفس الطريقه دابا غنديرها للتمر حتى هو غادي نورقو. اذا التمر حتى هو وضعته وغادي نبدا نورق. غير هو التمر ما نورقوش بزاف، غير هاد القياس فقط. وغادي ناخذ بيستولي اصغر منه، غادي نفندو في الدقيق باش ما يلصقش ليا. وكناخذ الورده ديالي وكنوضعها وسط من الورده اللي وضعت ديال التمر. اذا هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي ننزلها بالستيلو. اذا كنوضع واحد تقيبه هنايا باش كننزل الورده ديالي بالستيلو ديال الحلوه. لاحظتوا؟ صافي. اذا هذا هو الشكل ديالها. وكنوضع الحلوه ديالي. اذا كنوضع واحد تقيبه هنايا باش كننزل الورده ديالي بالستيلو ديال الحلوه. لاحظتوا؟ صافي. اذا هذا هو الشكل ديالها. وكنوضع الحلوه ديالي. اذا حبيباتي كيف ما سمعتوا معايا هذا هو الشكل ديالنا. الشكل ديال المنقاش من بعد ما خدينا العجينه كورنا كيف ما وريتكم في الشكل. اذا لعبنا غير على البيستولي وكيبقى الاشكال يعني المكونات عاديه، ولكن غير التقنيه هي اللي كما كنقول لكم كتلعب دور. اذا نمروا للشكل الثالث. اذا حبيباتي انا خديت المول ديالي، مول ديال الهرم، ودهنت غير جزء منه لانني غادي نوضع فيه العجينه ديال الصابلو. غادي نعمرو بالعجينه ديال التمر، ومن بعد مني غادي يطيب غادي نقطعو يعني مكعبات باش غادي يعطيني هذا الشكل ديال الاهرام. اذا باش يعطيني الشكل ديال هذا الاهرام غادي نقطعو كما قلت لكم مكعبات. فبالتالي يكفيني غير هذا القياس غادي يعطيني شحال من حبه. اذا غادي نبدا نورق دابا صابلي بهذا الشكل. بغيتو يكون رقيق نواصل العمليه ديال التوراق. اذا من بعد ما ورقتها كنقطعها شريط بحال هكا. غادي نعاود نفس العمليه بالنسبه للجزء الاخر. اذا لاحظوا كنوضعها بهذا الشكل. انا راني دهنت بالزبده ورشيت بالدقيق. دابا كنثبت الوسط بالخصوص. غادي نوضع دابا التمر ديالي. نوضع على العجينه اللي تبتها على الهرم. كنضغط هنا في الوسط بالاصبع ديالي كتعطيني هذا الشكل. كنجي هنا كناخذ لاوليد ديالي نضرب في الوسط كيعطيني هذا الشكل المنظر هذا. دابا غادي ندخلو للثلاجه 30 دقيقه حتى كيقصح ليا بحال الشكل ديال الفقاس، حتى كيقصح ليا وكيشد فراسو. من بعد غادي نبدا نقطعو كيف ما قلت لكم اهرام.